السلام عليكم ومرحبا بكم على موقع moradtech.com. الموقع هذايا حليته spécialement لكم انتم، للناس اللي راهم محتاجين المساعدة والدعم في مختلف المجالات، خصوصا مجال تاع الفيزا، الفيزا لفرنسا، الفيزا لمختلف الدول الاوروبية، فيزا ال UK والى الفيزا الولايات المتحدة الامريكية. الموقع هذا كما راكم تشوفوا الان هو موقع خاص بكم انتم، معناها حاولت نحط فيه مختلف المواضيع، مختلف الفيديوهات اللي نحطها في اليوتيوب ونحطها في الفيسبوك، لميت لكم كلش في موقع واحد. كما تشوفوا الان كاين هنايا التبويبات تاع الموقع، تنجموا تكليكيو par exemple على فيزا فرنسا، يعطيكم uniquement les vidéos اللي كاينين على فيزا فرنسا. دركا راكم تشوفوا فيهم فيديوهات شوية، mais مع الوقت ان شاء الله نحط لكم plein de trucs. عندكم تاني فيزا لمختلف الدول الاوروبية، عندكم تاني مختلف النصائح حول الفيزا، par exemple ماذا تفعل في حال حصولك على رفض الى اخره. معناها الموقع هذا راني درت لكم spécialement ليكم نتوما، للناس اللي راهم vraiment محتاجين الدعم والمساعدة. ماذا بيا الموقع هذايا ينال اعجابكم، وتنجموا الا كان عجبكم الموقع ديروا لي j'aime على الفيديو هذا وبارطاجيو الفيديو au maximum باش الناس الكل يعرفوا الموقع ويستفيدوا من مختلف الخدمات والمواضيع اللي نقدمها في الموقع تاعي بصورة مجانية. Alors الموقع هو www.moradtech.com.